فضلا وليس امرا، ما تنساوش تشتركوا في القناة وفعلوا الجرس وديروا j'aime للفيديو، وما تنساوش تدوزوا لعالم الاختلاف والتميز حتى هو ديروا ليه نفس الشيء، وشكرا. يلا بينا نبداو الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المتتبعين والمتتبعات ديالي الاوفياء الغزالين الزوينين اللي توحشتكم بزاف بزاف، وكنبغي كنرتاح ملي كنتشارك معكم شي حاجة اللي كنستعملها واللي كنديروها في دارنا. كنحسبكم عائلتي، خوتي، خواتاتي، فكنشارك معكم اي حاجة كانت بسيطة كيف ما كانت على حقيقتها. المهم اليوم غنشترك معكم البلبوله بالقديد اللي كتجي معلكه وزوينه. هنا وجدنا الخضيره ديالنا اللي فيها السلاوي، كلشي كيعرف السلاوي، فيها خيزو، مطيشه، البصله، الدنجال، القرعة الحمراء، courgette، هاد الكرعه الخضراء الصغيرة، ومطيشه مطحونه ومجمده. عندكم الطريه كديروها. المهم خاصنا هنايا في الفار خاصنا اللفت ما متواجدش عندنا في الدار، والكروم. المهم نتوما الخضرة اللي كديروا راه كتستعملوها. هنا عندنا القديد ديالنا اللي غسلناه، تغسل مزيان، ولا بغيتو تفزقوه من الليل او لا ديروا الماء طايب. المهم على حسب، حنا غير غسلناه على حقاش الكسكسو كيجي هو هذاك، ما كيجيش مالح بزاف. صافي كتخلي ما كتنصبيش دابا البرمة حتى كتمشي للبلبوله، كتجيبيها كتغربليها هو الاول، لحقاش كيكون فيها الدقيق، ولا خليتيها بالدقيق ديالها راه كتجيك معجنه. خاصك تغربليها من الدقيق عاد. او كاين اللي كيغسلها مزيان كانك كتغسلي الروز، كتغسليها وتصفيها وتخليها تشرب. حنا ما كنغسلوهاش الصراحة، كان غير كنشربوها مزيان مزيان حتى ملي كتهزيها بيديك كتلقيها فازقه. عرفتي؟ ها نتوما راه نهزها بصبعي، شفتوها كيفاش دايرة فازقه. منين الا شديتيها وعصرتيها بيديك غادي تعصر. المهم كتشربوها مزيان، كنخلوها على جنب باش كتشرب مزيان، ومن بعد كنرجعوا كنصبوا البرمة ديالنا اللي فيها القديد والكرداس، المقدار اللي نتوما قادرين عليه. قطعات عليه جوج بصيلات على حسب نتوما داكشي اللي متواجد عندكم في الدار كتستعملوه. ايوا والقزبر ومعدنوس حتى هو عندنا غير مجمد، الا عندكم طري ديروه مربط اولا مقطع، نتوما على حسب الذوق ديالكم. انا ما جيتش هنا نعلمكم، جيت غير نشارك معاكم. كتبان لكم تما الكوكوط على حقاش عندنا اللي شي كياكل الكرداس القديد، وشي ما كياكلوش، شي كياكل البلبوله، شي ما كياكلهاش، فكنضطروا نديروا المرقه بالدجاج ولا اللحم، والمرقه الاخرى بالقديد، وكنفوروا حتى الكسكسو الابيض. هنا العطريه دارت البزار، الخرقوم الصفر البلدي، التحميره، القزبور مطحون، واللي كديروا في هاد البرمة كديروا في الكوكوط. غير الكوكوط دارت فيها الملحة، ولكن البرمة لا، اللي فيها القديد ما ديروش الملحة حتى الاخر وطيب وديروا الخضرة، عاد صححوا الذوق، ذوقوا، ولا خاصكم الملحة زيدوها. ولينا فريض درتو القديد وفي الاخر كاع طابت وجاتكم مالحة، ما عليكم غير تقطعوا واحد البطاطا وتلوحوها فيه، راه ديك البطاطا كتمتص ديك الملحة وغيجيكم الذوق هو هذاك. هنا غدير ديك مطيشه المجمده صافي، وغادي نشعلو عليه ونخليوه يتقلى غير تذوب هاد المطيشه هادي تذوب، ومن بعد غادي نمرقو. وكديري الخضرة بالتدريج على حسب الطياب، اللي كترفض الطياب بزاف هي اللي كتسبقي. الكوكوط اللي فيها الطريفة، جوج طريفات ديال الدجاج، الله يجعل البركة، راه غير جوج بنات هما اللي ما كياكلوش هادشي. ف قطعات عليها واحد جوج مطيشات حتى هي ودارت الزيت. البرمة اللي فيها القديد، اللي كيدير السمن يدير غير القياس، ولا الزيت يدير غير القياس، مع العلم ان القديد كيكون فيه الشحمه وكيكون ميدم، فما تكثروش الزيت ولا. المهم نتوما راكم عارفين اش كديروا. صافي غير يتقلاو شوية، كما كتعرفوا الكسكسو ما كيحتاج كاع كيتقلى بزاف. كاين اللي ما كيقليش كاع نهائيا، كيروي وصافي وكيخليه يطيب. صافي هنا دابت لينا ديك المطيشه، حركاتها باش تروي، وصافي غتمشي تشوف الكوكوط حتى هي، على حقاش داكشي اللي كنديروه في الكوكوط كنديروه في البرمة اللي فيها القديد. فضلا وليس امرا، الله يخليكم ما تنساوش تخليو لي like واشتراك وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وما تنساوش تدوزوا لقناتي الاحتياطيه عالم الاختلاف والتميز، حتى هي دخلوا لاخر فيديو تخليو لي فيه like واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس حتى هي باش يوصلكم كل جديد. كنبغيكم بزاف والله العظيم، وكنبغي نشارك معكم اي حاجة كيف ما كانت على حقيقتها، مهما كانت بسيطة وعاديه ومتواضعه كنبغي نشاركها معكم. هنايا كتروي، غادي تروي البرمة وغادي تروي الكوكوط، كديروا الماء الكافي اللي كيكفيكم، اللي يكفيكم في الطياب. صافي دارت خيزو وغادي دير السلاوي، هما اللي كيهزوا الطياب. بما اننا ما عندناش اللفت والكرومب اذا ما درناهمش، حتى هما كيداروا في هذه المرحلة. هنا كدير فيه الخضرة غير شوية شوية، ماشي بزاف، عطريف السلاوي شوية الخيزو وهكاك كطيب. صافي هنا جينا البلبوله ديالنا، شوفوها كيفاش شربات، هي كتهزيها كتلقايها شاربه الماء، صافي كديريها في الكسكاس كتفور. خليوها تفور مزيان مزيان وما تخافوش عليها تعجن، خليوها تفور. ديروا الا كانت البرمة كتنفس ديروا ليها، قفلوها، يعني كديروا لها شي بلاستيك غذائي في الجناب باش ما يخرجش داك البخار من الجناب، باش البلبوله تفور لكم مزيان. هنا راه هبطات لا باقي ما حيداتهاش تلفت. هنايا الكسكسو الابيض دارت ليه الزيت. حنا الكسكسو الابيض العكس ديال البلبوله، الكسكسو الابيض كدهنوه في الاول غير بالزيت، الزيت الرومية ماشي البلدية، الزيت الرومية في الاول كاع ما ديروا ليه لا ما لا حتى شي حاجة، غير دهنوه مزيان. كلشي الكسكسو كيتلبس بهذيك الزيت. صافي هنا هبطات حيدات هذيك البلبوله، هذاك الصفوريه راه غير المرقه اللي قاصت فيها، حيداتها وغادي دير الكسكسو الابيض في بلاصتها باش يفور. في هذه الاثناء هي راه غادي دير الكسكسو الابيض، ها نتوما كما كيبان لكم مدهون فقط، كيبان لكم غير شوية حيت ماشي راه قلت لكم غير جوج بنات اللي كياكلوا الكسكسو الابيض والكل غادي ياكل البلبوله ان شاء الله بحول الله. هنا راه تاكليناها وسالينا، راه ما نعاودش لكم شحال جات بنينه ولذيذه والله العظيم، مسحنا القصريه تبارك الله ما شاء الله. صافي غير درت داك الكسكسو يفور ورجعت للبلبوله عاوتاني هذه التفويره الاولى اللي هبطات غتشربوها عاوتاني مزيان، يعني عطيها الماء، شربيها غير ماشي تشربيها بحال الاول، لا غير شربيها مزيان وحاولي تحليها. هنا راه سخونة عليها واحد شوية، حاولوا تحلوها وعطوها الماء وخلوها عاوتاني تشرب داك الماء بين ما الكسكسو الابيض دار في التفويره الاولى. كنظن هذه اول مرة كنشارك معكم الكسكسو ديال البلبوله او الطعام ديال البلبوله في قناة افكار ويوميات متنوعة. شاركت معكم في قناتي الثانية الاحتياطيه نهار درنا الطعام ديال عاشوراء. نتمنى تمشوا للفيديو وتشوفوه. قناة عالم الاختلاف والتنوع التميز، قناة عالم الاختلاف والتميز غتلقاوها. دخلوا غير لهاد القناة ديالي هذه وطلعوا شوية الفوق غتلقاوها، ودخلوا ليها حتى هي الله يخليكم، وخليوا لي like واشتركوا في القناة. صافي هنا شرباتها مزيان، كتعطيها الماء مزيان باش تجيكم رطبه وطيب مزيان. كتحاول تحل دوك الكويرات، واخا ما كيبقاو فيها لا كويرات لا حتى شي حاجه، كتجي محلولة. ومن بعد كاع منين تدهنوها بالزبده ولا السمان ولا شي حاجة ولا زيت العود راه كتحل صافي. هنايا هبطات داك الكسكسو راه فار، وغادي دير في بلاصتو عاوتاني التفويره الثانية ديال البلبوله. هذه التفويره الثانية، يعني منين تحيدها غتبقى ليها غير تفويره وحده. شوفوها كيفاش محلولة وشابعه ماء. صافي غادي تخليها تفور وغادي تشرب الكسكسو الابيض، غادي تشربو وتخليه حتى هو حتى تحيد هذيك عاد ترجع هذا، يعني تحيد واحد ودير واحد، تحيد واحد حتى يطيبوا مجموعين. هنايا زادت واحد شوية ديال الماء، لقاتو نقص ليها في البرمة، زادتو راه باقي كاع ما غلا، ودارت الدنجال، دارت ال courgette ودارت القرعة، يعني صافي قرب يطيب. يعني هادو ما كيهزوش الطياب، كيبقاو هما اخر حاجة. كوكوطه هي راه غدير ليها هذيك الدنجيله وطريفه القرعة وشوية ديال ال courgette، صافي بحالها بحال البرمة باش من نسقي ليهم، يعني طعام ماشي ما كاين حتى شي اختلاف. صافي راه البلبوله فارت ونزلاتها ودارت في بلاصتها التفويره الثانية ديال الكسكسو الابيض. هنا في هذه المرحلة هذه، هنا فاش غديروا الملحة وغديروا زيت العود او السمن او الزبدة، المهم داكشي باش كتحبوا نتوما تدهنوا. وإلا كان خاصها الماء كتزيدوها شوية الماء، ما كان خاصها صافي بلاش. هي الملحة كديروا الملحة الكافيه اللي تكفيكم نتوما على حسب الذوق ديالكم، الملحة على حسب الذوق. هي كترش بشوية الماء. نتوما الا مبغيتوش ديروا الملحة بهذه الطريقة هذه تلوحوها مباشرة، واخا هي راه كتسخن وكتذوب، تقدروا تخلطوها في شي كاس مع شوية الماء وديروها ترشوا بها. راه كدير دابا غير شوية الماء، ما كتكثرش لحقاش راه ما بقاش ليها، ما خاصهاش بزاف د الماء، وبقات لها غير تفويره وحده صافي وطيب. هنا هي حنا كندهنوها غير بشوية الزيت البلدية. نتوما كدهنوها باش ما بغيتو. كاين اللي كيدهنها بالسمن، السمن البلدي، كاين اللي كيدهنها بالزبده، كل واحد داكشي اللي بغا والذوق ديالو. صافي كدهنوها مزيان. من بين ما فار هذاك الكسكسو غديرها في بلاصتو. صدقوني يا البنات والله العظيم راه كتجي معلكه، لا المرقه ولا البلبوله، كتجي معلكه وبنينه غزاله والله ما شهيتكم فيها. هنا في هذه المرحلة هذه فاش يمكن لكم تذوقوا، الا كانت خاصها الملحة ديروها ليها، بغيتو تزيدوها شوية البزار، المهم كتذوقوا كتصححوا الذوق في هذه المرحلة هذه. ها هي كلشي طابت لينا المريقه ديال الدجاج وطابت لينا المريقه الاخرى. صافي هنايا راه زدنا واحد شوية الوسط على حقاش سقينا واحد القصريه صغيرة، والقصريه الثانية خاصنا واحد شوية، والمهم زدناه من البيض الوسط. صافي سقينا، جات القصريه ما شهيتكم فيها، كتشهي لذيذة بنينه، كليناها والله العظيم الا لحسناها، تبارك الله ما شاء الله علينا وعليكم. زعموا اللي ما كيزعمش يفور البلبوله يزعم، راها صحية وكتجي لذيذة وكتجي زوينة بنينه. كاينه هي وكاينه واحد الكسكسو، شفتوا القصريه الصغيرة اللي قلت لكم سكينة بالبلبوله، واحد السيد عزيز عليه وعطي وداتها ليه مراتو تغدات معانا، جارتنا حبيبتنا، ودات لراجلها. ما صورتش لكم التبصيل ديال الكسكسو الابيض ديال بنات اختي اللي ما كياكلوش البلبوله، على حقاش راه عادي هذاك بيض ديما بنادم كلشي الناس كيديروه. نتمنى الفيديو يعجبكم ونتمنى يروقكم ونتمنى تجربوا هاد الكسكسو، هاد البلبوله بالقديد، راه كتجي واعرة وزوينه. نتمنى ما تبخلوش عليا بال like، واللي بقى معايا حتى لهنا ما تنساوش تخرجوا بلا ما ديروا like، خليو شي commentaire زوين بحالكم، اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. ما تنساوش تدخلوا لقناتي الاحتياطيه عالم الاختلاف والتميز، حتى هي فعلوا فيها الجرس واشتركوا فيها ودخلوا لاخر فيديو وديروا ليا like. كنشكركم بزاف، دائما كنشكركم وكنقول لكم شكرا لكم اللي يخطيكم عليا، وما تبخلوش عليا بالدعم ديالكم المعنوي، الله يخطيكم وشكرا لكم بزاف. وكنقول لكم مع الف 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 سلامه، تهلاو ليا في راسكم وترقبوا، تسناو الفيديو الجاي ان شاء الله الا بقينا في الحياة ولا بغى الله ولا بقات هذه القناة محلولة، على حقاش راه كما قلت لكم في الفيديوهات الماضية فيها شي مشاكل. السلام عليكم والى اللقاء في الفيديو القادم. Thank you.